واش فراسك دول افارقه جنوب الصحراء شنو كيسميونا حنا المغاربة ودول شمال افريقيا؟ كيسميونا les سوغاكا، les سوغاكا، سوراكا او سراقه. كلمة les سوغاكا من بعد ما بحثنا على الشرح ديالها وشنو كيعنيو بها، كاين جوج ديال المعاني. المعنى الاول كيقصدوا سوراكا، شوراكا او شراق او الشرقيين، يعني احنا بالنسبة لهم شرقيين. بالنسبة للدول مالي، النيجر، السنغال وبعض الدول جنوب الصحراء، احنا جينا من الشرق ما جيناش من الشمال. واخا البوصلة ولا GPS احنا متواجدين كمغاربه وجزائريين وتوانسه وليبيين، متواجدين في شمال افريقيا وحنا دول شمال افريقيا. ولكن بالنسبة لهم هما كنبقاو ناس جايين عبر الشرق، عبر شرق بلدانهم. وهذا الاسم كان قديم بزاف، ايام كانوا التجار من شمال افريقيا كيدخلوا لبلدانهم لغرض التجارة، وكانوا كيدخلوا من شرق بلدانهم، يعني بالنسبة لهم هما دخلنا من الشرق. وفيما كيشوفوا شي بشر ولا شي انسان لون البشرة ديالو مختلف عليهم، يعني من اللون ديال دول شمال افريقيا بحال المغرب، تونس والجزائر وليبيا، كانوا كيقولوا عليهم غير كيشوفوهم كيقولوا عليهم les سوراكا. والشرح الثاني جاي من سراقه، سراقه. ولا دخلتوا للبحث في تيك توك وكتبتوا les سوراكا غتلقاهم دايرين بزاف ديال المحتويات علينا بهذا الاسم، وما كاينش شي فيديو مسميينه بالمغرب او الجزائر او تونس او ليبيا، وحاطين بالخصوص حاطين على المغرب. يعني اي فيديو حطوا عليه les سوراكا كتلقاه عنده علاقة بالمغرب. كتلقاه داير محتوى كيفاش وكيشرح للناس كيفاش تمشي للمغرب، كيفاش تمشي les pays des سوراكا، كيفاش تمشي لدول سوراكا، دولة سوراكا، كيفاش تتزوج من une سوراكا، زعما كيفاش تتزوج مغربية، une سوراكا يعني نتزوج من مغربية باش نضمن السكن. كيشرح للناس كيفاش تمشي للمغرب، بحال مثلا حنا المغاربة كنشرحوا للناس كيفاش تمشي لاوروبا، كيفاش تهاجر، كيفاش تحرق، كيفاش تتعرف على قوريه، كيفاش دير هادي، كيفاش دير هادي. هما تا هما كذلك ومثال دايرين محتوى كيفاش تمشي للمغرب وكيفاش تتزوج une سوراكا، كيفاش تتزوج مغربية. وكاين اللي داير محتوى كيشرح فيه كيفاش تمشي لدولة سوراكا وتستافد من 1200 درهم اللي كتعطي الحكومة المغربية للافارقه. وكاين اللي كيشرح للناس كيفاش تمشي لدولة سوراكا اللي هي المغرب ويعيش ويستافد من الاوراق والاقامة والتطبيب المجاني اللي كيستافدوا منه الافارقة. شي ما كيعرفوش بزاف المغاربة هو ان الافارقة كيستافدوا من التطبيب المجاني. une fois كيجي كياخذ ديك 1200 درهم زائد واحد البطاقة، هذيك البطاقة كيولي يمشي للسبيطار يداوى فابور. المغاربة ما كيداواوش فابور، ولكن هما كيداواو فابور. المغربي ملي كيمشي يداوى كيخلص بزاف، ما كيفهمش علاش، ولكن انت راه كمغربي راك خلصتي عليه بلا ما تشعر. يعني انت كتخلص بزاف، كتقدر تصدق مخلص على واحد ولا على جوج. هو باش كيمشي بديك البطاقة كيداوى فابور ويقدر ياخذ حتى الدواء فابور. انت كمغربي عايش في واحد البلاد، بلادك كتمشي كتخلص الصندوق، تتوحل مع ال sécurité بعدا، خلص عاد دخل. واخا تكون مقسوم على ثلاثة، نصك كيمشي يخلص ونصك يدخل، ولا النص الثالث يتسنى في الباب تجي انت وجمع كلشي ودخل عاد تداوى على خاطرك. ايوا les سوراكا، هادو هما les سوراكا، بلاد les سوراكا.